السلام عليكم طلبة، إن شاء الله اليوم غنشوفو لا ستركتور كوبيك سونطري كنرمزوليه بالسي سي مود سي سي. غنرسمو لا فورم ديالو. عندنا الكيبيك سونطري، عندنا لي موتيف كاينين في لي سومي، وعندنا واحد الموتيف كاين او سونطر. اول حاجه تكون هي الملتيبليسيتي، بالنسبه للكيبيك افاس سونطري عندنا ملتيبليسيتي ام ايكالا 8 في 1/8. 8 حيت عندنا 8 ديال لي سومي، وشاك سومي البوسيد ان موتيف، سيتادير لي سومي كيعطيونا 8 ديال لي موتيف فوا لو نومبر دو بارطاج. نومبر دو بارطاج هو 1/8. علاش 1/8؟ حيت عندنا هاد الموتيف اللي هنا راه بارطاجي اونطخ 8 ديال لي بتيت كيب، يعني بارطاجي ما بين 8 ديال المربعات، حيت عندنا هادشي بيريوديك، سيستم بيريوديك، يعني كيب حدا كيب حدا كيب فوقو كيب تحتو كيب، يعني هادي بارطاجيه اونطخ 8 ديال لي كيب. زائد الموتيف اللي كاين او سونتر دو كيب راه هو كنضربو في واحد، حيت ما بارطاجيش ما بين شي حاجه، كاين غير هو، يعني ام ايكالا دو موتيف بار ماي. هذه هي لا ماي. الملتيبليسيتي المهم انا نقدر نرمزو ليها بام، ندير لكم هنا نقدر نرمزو ليها بام ولا زد. راه زد راه هي نيت ام غروب ملتيبليسيتي غروب مفورميلير. بما اننا شنا غنشوفو دابا الكوردينونس. كوردينونس كوردينونس ايكال، عندنا هاد ناخدو هاد لاطوم، هاد الموتيف ولا هاد لاطوم اللي كاين الوسط. هاد لاطوم اللي كاين الوسط راه دايرين بها 8 ديال لي زاطوم، 1 2 3 4 5 6. اوب نسينا واحد هنا، يعني هادي دايرين بها 8 ديال لي موتيف و دي زاطوم، 4 هنا و 4 هنا، وبعدين عليها بنفس المسافه، يعني ايكويديستونس، يعني الكوردينونس ايكالا 8. الكوردينونس ايكالا 8. ثالث حاجه غنشوفو لي كوردوني غيدوي. لي كوردوني غيدوي يا استاذ، لي كوردوني غيدوي شنو؟ غادي ناخدو غنديرو البروجيكسيون باش يوضح لينا داكشي مزيان. اكس غنديرو البروجيكسيون على هاد الفاس، اكس ايكغيك. غنديرو لي موتيف هنا، هاد الموتيف اللي كاين في السومي عندو 0 1. على الزيرو غناخدو الموتيف اللي كاين في لاباز لتحت عندو 0 وكنطلعوه بواحد، نقدر نقولو وهذا اللي الفوق غنعطيوه واحد، يعني هنا 0 وهنا 1 باش يكونوا مطابقين. الا كانوا مطابقين داكشي اللي درنا 0 1 وهنايا 0 1 وهنايا 0 1 وهنايا 0 1. غناخدو الموتيف اللي كاين الوسط، غنديرو الاسقاط على إيكغيك عطينا 1 على 2، غنديرو اسقاط على اكس عطينا 1 على 2، نوضحو هاد الجهد
وبالنسبه لزاد الا درنا الاسقاط ديال هذا الموتيف على زاد عطينا هي 1/2، يعني كيجي في النص ديال زاد 1/2. يعني الكوردوني اللي عندنا راه هما او والسومي عندنا 0 0 0 او سونتر أستاذ عندنا 1/2 1/2 1/2. لي كوردوني غيدويو هما هادو، درنا الملتيبليسيتي دابا غندوزو multiplicité les coordonnées غيدوي coordonnées. دابا غندوزو الكومباسيتي. رابع حاجة هي كومباسيتي دو كيبيك سونتري. قبل ما نبداو نحسبو الكومباسيتي غنحتاجو واحد العلاقة اللي كتجمع ما بين أ، خصنا نعرف العلاقة ما بين أ و إر. غنعاودو نرسمو داك الكيب سونتري كيبيك سونتري هنايا. عندنا الكيبيك سونتري les atomes sont tangentes selon le diagonale دو كيب. يعني لي زاتوم راه متماسين على هاد الدياغونال هذا. خاص يكون في وسط العطوم متماسين هنا. وإلا بغينا نحسبو هاد الدياغونال راه خاصنا نحسبو حتى الدياغونال ديال هاد لاماي. غناخدو غير حنا غير السونتر، يعني خاصنا نحسبو الدياغونال اللي كاين الفوق وعاد هذا عاد هذا. غنديرو هذا غناخدو هذا غنديرو ليه بروجيكسيون هنايا باش يبان لكم داكشي يكون واضح. غنسميو هاد لافاس اللي كاين الفوق درنا ليه هو هذا. عندنا هنايا ا سير دو، عندنا ا سير دو، حيت عندنا من هنا لهنايا ا لاري في ا، يعني الوسط ديالو هي ا على 2. نستعملو داك السي فيثاغورس ا على 2 تساوي ا زائد ا على 2 وكاري، يعني اكس وكاري إيكالا 2 ا وكاري سير 4، يعني اكس إيكالا ا جذر 2 على 2. احنا لقينا اكس، دابا لقينا الدياغونال اللي كاين هنايا دومي الدياغونال. دابا غنحسبو هذا. هذا هو اللي بنحسبو. حسبنا اكس، هذه هي ا سير دو. دابا باقي لنا دي، بنحسبو دي، يعني دي غنستعمل نفس العلاقة ديال فيثاغورس. دي او كاري إيكالا اكس او كاري زائد ا على 2 او كاري، يعني دي او كاري إيكالا ا جذر 2 على 2 او كاري بليس ا كاري عطانا هي 2 ا كاري سير 4 بليس ا كاري سير 4، يعني دي او كاري إيكالا 3 ا كاري 4، يعني دي إيكالا ا جذر 3 على 2، يعني 2 إر إيكالا ا جذر 3 على 2. يعني العلاقة ما بين إر نديرو بحال هكا، يعني العلاقة ما بين إر و أ هي إر إيكالا أ فوا غاسين دو 3 سير 4. مني عرفنا دابا العلاقة غنجيو نحسبو الكومباسيتي.
نحسبو كومباسيتي. نحطو هادي قدامنا. كومباسيتي قلنا هي زاد فوا 4/3 بي ار لا بويسونس 3 سي لا بويسونس 3. غنعوضو هادشي بلي فالور ديالو. عندنا زاد هي 2 فوا 4/3 بي على بويسونس 3 على بويسونس 3. استغفر الله. هادشي اللي درنا ليه لا بويسونس 3 غنديرو ليه ا بويسونس 3 عطينا هي. غادي نعوضو نيشان هنايا هي غتكون هادي هي ا لا بويسونس 3 في 3 جذر 3 سير 4 فوا 4 فوا 4. سمح لي عوضت نيشان. تمشي مع 4 تمشي مع 4 3 تمشي مع 3. غتمشي واحد 2 من 4 هنايا مع هاد 2 غتبقى لنا هي بي جذر 3 على 8 سي إيكال بي جذر 3 على 8. درتو الكالكيل وحسبتوها عطيكم هي 0.68. نديرو البورسونتاج هي 68%. هذا هو الغومبليساج. يعني هاديك لاماي راها عامرة 68 من الحجم ديال لاماي عامر 68. يعني ولوفيد كيساوي غنقصو 68 من 100 هي 28% ديال ليفيد. يعني هاديك لاماي اللي عندنا 68% من الحجم ديالها عامرة بلي زاتوم و 68 راها فيد. وهذا آخر ما كان في هذا الفيديو، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.